الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dans ce vidéo, nous verrons la comparaison des résultats trouvés entre les deux bâtiments qu'on a modélisés. Donc, le premier bâtiment, c'est bâtiment R+16 de grande hauteur en portique, et fixe à la base, et le deuxième bâtiment c'est isolé à la base, le même bâtiment avec un système d'isolation à la base pour prouver est-ce que l'ajout du système d'isolation améliore la réponse du bâtiment en système portique fixé à la base. هذا هو البيت تاعنا يعني دروك انا الباطمه هذا لو سيستيم بورتيك في الريغلمون RPA 99/2003. Donc c'est interdit d'utiliser ce système pour les grandes hauteurs. Le RPA limite la hauteur du système de structure contreventée par des portiques, يعني poutres. Donc حنا معليش نديرو un bâtiment de grande hauteur avec ce système ومن بعد نزيدو ليزولاسيون نشوفو اسكو نقدرو نديرو ce système portique mais avec d'isolation à la base. اسكو يعني le système d'isolation améliore la réponse ou bien le comportement dynamique de ce type de structure. Donc pour la comparaison des résultats, donc أول حاجة نديروها أني نفتح لي دو فيشي. يعني أول حاجة نفتح الفيشي الأول اللي هو هذا فيكس على باز، باتيمون فيكس على باز، دونك هذه هي، وهذا لو دوزيام باتيمون. دونك أنا باش نديرهم كيف دونك هذه نديرها 3D اكس يكراك. هذه باتيمون فيكس على باز، وهذه لو دوزيام باتيمون دونك هذه ام 3D قلنا، وهذه اكس يكراك. دونك هذه الباتيمون تاعنا فيكس ايزولي على باز، وهذه سي فيكس على باز. دونك هذه نديروها دونك اول حاجه دوا كومباري. دونك الملاحظه الثانيه دوزيام رومارك كو حنا في الباطيمون هذه كنا درنا دي فيريفيكاسيون دي كونديسيون RPA باسكو RPA دونك لقينا ماجوريتي des conditions ne sont pas vérifiées على خاطر قلنا السيستم هذا سي ني با اوتوريزي في الريغلمون تاعنا بهاد لا اوتور هذا. بار كونتر في السيستم ديزولاسيون مش راح نديرو فيريفيكاسيون دي كونديسيون دو RPA لان RPA لي ريغل RPA ne sont pas يعني pour les bâtiments des systèmes d'isolation. يعني les règles RPA seulement دايرين يعني spécialement pour les bâtiments fixes à la base. يعني pour les bâtiments d'isolation à la base كاين un règlement spécial ليهم. donc ما كاش une partie يعني ما كاش في RPA هاد les règles pour les systèmes d'isolation هذا pour les structures isolées. Mais il y a d'autres règlements qui sont américains, qui sont des autres pays, par exemple, c'est pas le Japon, qui est la Nouvelle-Zélande, qui est la Chine. Donc, il y a des règlements spécialement pour les bâtiments et les structures isolées à la base. Donc, on compare les résultats importants. Donc, à comparer les périodes. Donc, chaque fois, on خرج دي الطابلو هذا والطابلو الباطمة الأخرى ونكومباري
باش ندير ريزولتا ونبدا نعلق على النتائج لي ريزولتا تروبي. دونك هنايا اول حاجه باغ لي بيريود ندير ديسبلاي شاو تايبر. دونك هادي بور الباتيمون فيكس على باز. دونك هادي راح مودال غير لي بيريود اند فريكونس. دونك لي بيريود فريكونس دونك هذا ما عندهاش علاقه بالكومبينيزون. ندير اوكي. دونك هذا بيريود عندي 12 مود دو ديوراسيون. بيريود 1 2,99. ومن بعد هنايا خرج طابلو واحد اخر ديسبلاي شاو تايبل. اوكي. دونك هذا شوفوا هذا لا بيريود الاول فوندامونتال تاع لي سيستيم ديزولاسيون. دونك هنا شوفوا الاول ولا بور الباتيمون ايزولي ولا 3.92. يعني اول حاجه ملاحظه نقولوها قلنا هي لي سيستيم ديزولاسيون رالونج لا بيريود دو لا ستركتور، يعني اغراندي يعني تكبر لا بيريود دو لا ستركتور. وهذا هي لا ريزون، يعني كل ما كان بيريود كبير كل ما تنقص لا ريبونس لا ستركتور. يعني هذا هو الافيكاسيتي تاع سيستم ديزولاسيون. دونك هذا قلناها في اوبجيكتيف تاع سيستم ديزولاسيون. يعني في البارتي تيوريك درنا اون بارتي قلنا اوبجيكتيف دو سيستم ديزولاسيون. هضرنا قلنا لو بيريود لو سيستم ديزولاسيون رالونج لو بيريود دو لا ستركتور. اي قلنا سي l'avantage pour le système d'isolation pour يعني réduire la réponse dynamique de la structure. دونك هذه يعني درك انا لازم نخرج الطابلو هذا. دونك انا ندير ستركتور اكس ال. بيان سور يكون عندي عنوان كبير هو كومباريزون دي ريزولتا. كومباريزون دي ريزولتا. ومن بعد نكتب نديرو الطابلو تاع هذا الطابلو هذا الطابلو نقدر نحي هادو مودال ستيب نحي هذا باغ اكزومبل باش نسكن يروح هذا كذا ما يروحش. دونك هذا عندي مود 1 مود 2 مود 1 مود 3. ومن بعد هذا بيريود فريكونس. هذه فريكونس انغولار. هذه نحي هذا ايغن فاليو. هذه سي لي بيريود سي لي فالور بروبر. دونك نحتاج غير لي بيريود اي لي فريكونس. اما هذا نقدر نحيه لي بيريود اي لي فريكونس. بيريود اي فريكونس. مود نكتب عنوان فريكونس اي بيريود كومباريزون دي فريكونس دي بيريود. نكتب طابلو فيه مود 1 مود 2 مود 3 بيريود فريكونس. ونفس الشيء بالنسبه للباتيمون فيكس على باز. هذا مازال ما خرجتهاش الفيكس اكس ال اكس ال تاعها. هذاك كيف نحي هذا نحي هذا. دونك هاد الطابلو كيف نونجستريه ندير فيه الساب. دونك انا ما سبا نونجستريه ليسونسيال واحد يونجستري فيشي في السيف. ومن بعد ندير ميم باج ندير هذه بور الباتيمون فيكس على باز. ندير طابلو تاع ايزولي على باز ونكومباري بين دي ريزولتا. قلنا اول حاجه ان بيريود راه يكبر وندير لافونتاج تاع كي البيريود كيكبر. وهاد الكتب هذه درناها وكتبناها كاين باراغراف عليها في بارتي ثيوريك. هذه اول كومباريزون
كومباريزون الاولى قلنا البيريود يكبر. دوزيام كومباريزون نروح توجد نبداو فيكس على باز هي لا بارتيسيباسيون دي ماس مودال. لا بارتيسيباسيون دي ماس مودال دونك هذه توجور ندير شير تايبل نروح موديل انفورميشن ندير موديل هذه موديل بارتيسيباسيون ماشي بارتيسيباسيون دي ماس موديل. اوكي دونك هذه هي بارتيسيباسيون دي ماس موديل. دونك نشوفو هنا قلنا مازال حتى نخرج طابو الاخر هذا ندير ديسبلاي شو تايبل نروح structure output هذه هي participation دي ماس موديل. دونك نشوفو هنا لا كومباريزون بين الريزولتا يعني ندير كل واحد ندير الطابلو تاعو توجور بالفايل اكس ال. دونك هذا نبداو بهذا فيكس على باز نروح فايل اكسبورت اكس ال نشوف لي ريزولتا اللي يحتاجوهم الصوم اكس والصوم اكس والصوم ايكغيك هذا ما يحتاجوهمش. هذا يزاد دونك اكس ايكغيك صوم اكس صوم ايكغيك هذا الاخر لي مود نفس الطريقه اللي درناها في الباطيمون باز فيكس على باز. دونك نشوفو هنايا هذا الطابلو تاع فيكس على باز وهذا الطابلو تاع ايزولي على باز. توجور يعني كل فيشي واحد دير لو سيف دير لو الاسم تاعو خاطر من بعد تحتاجوه. دونك انا باش نربح الوقت ماش راح ندير الاسم دونك ندير طابلو هذاك كيف وندير طابلو. دونك هادي لي ماس لا سوم دي ماس موديل افيكتيف لا سوم دو لي بارتيسيباسيون دي ماس موديل افيكتيف خلاص. دونك هذا عندي دو دونك لي بيريود صاي هذا اول حاجه حنا نشوفو لا ماس موديل قلنا بارتيسيباسيون دو ماس موديل لازم تكون تلحق 90% تاع لي مود لي يوتيليزي. دونك انا عندي هنا دوز مود وقتاش لحقت 90 حتى المود 7 مود 7 واش لحقت 90 يعني لازم لي لا بارتيسيباسيون دو 7 مود باش تكون لا ريبونس تاعي سيفيزونت باش نقدر يعني نديها كوم في الكالكول تاعي. دونك هادي لازمني 7 مود في الاكس وفي اليو في اليو لازمني كيف لازمني 8 مود مود 8 لازمني 8 مود باش نلقى لا ريبونس تاعي. يعني لو كان مثلا ندير مثلا نومبر دو مود في الموديزاسيون ندير مثلا 2 3 يعني غير كافي باش ندير الكالكول تاعي. يعني او موان لازم ندير لو نومبر دو مود 8 هذه او موان ومن بعد زياده معليش لا في الديسونس هذيك غير زياده. دونك ليسونسيال النومبر دو مود هنا شوف مي شوفوا ليفيكاسيتي تاع السيستم ديزولاسيون غير في المود الاول لحقنا 90 0.95 ديباسينا ديجا غير في المود يعني la différence entre le système isolé, le bâtiment isolé à la base et le bâtiment fixe à la base, je vois que le bâtiment isolé à la base, la réponse est donnée par le mode fondamental. يعني mode 1 تدي la réponse globale تاع الستيكتور يعني نقدر ندير غير واحد وهذا نقدر نستغني عليهم. يعني هذو مدوا لي la réponse de une grande partie
de la réponse de la bâtiment تاعي. دونك هادي باش نكتبو لا كي ندير طابلو هذا نقولو بلي لا ريبونس du bâtiment isolé, donc le mode insuffisant. Par contre, pour le bâtiment à base fixe, on a besoin de 8 modes de vibration. Donc l'efficacité, le bâtiment isolé à la base est prédominant par le mode fondamental, le mode de vibration, le 1. Le mode 1 donne la réponse nécessaire pour le calcul dynamique de la structure. Donc, il y a la comparaison de les participations des masses modales. Donc, il y a donc هادو نغلقهم. دونك هادو صاي هادو كامل يكونوا اونجستري بالاسماء تاعهم. دونك انا معليش ما نرجستريهمش بصح هادي لازم يكونوا اونجستري، يعني كل واحد دير له السيف دير له العنوان تاع الرسم تاعو باش من بعد ولا نقلوه مباشرة دونك المنبر تاعنا. دونك خلاص la deuxième comparaison, c'est la comparaison des déplacements relatifs. On a des déplacements et des déplacements relatifs. Le système cortique fixe à la base, il met des déplacements relatifs كبار. يعني واش معنى relatif؟ يعني بين ايطاج وايطاج. الديبلاسمون يعني إذا عندي ديبلاسمون مثلا ندير هنايا مثلا إكس زاد ولا إيكغيك زاد، باغ إكزومبل هادي نحي هادي باغ إكزومبل هذا والله هذا دونك هذيك باغ اكزومبل هنا نعيش نديرو هذيك كيف لو ديبلاسمون عندي دي لا ستركتور تاعي عندها هذه ايزولي، وهذه نفس البارتيك. دونك غادي ندير إيكغيك زاد ونقول هذا إيكغيك زاد، هذا سويفون إيكغيك. هكذا نفس البارتيك، يعني هذا هو هذا. دونك أنا عندي دي ديبلاسمون، هذا فيكس على باز وهذه إيزولي على باز. الباتيمون فيكس على باز هذه واش نديرو لها؟ شوفوا نكرت دي ديبلاسمون. كيف نديرو ديبلاسمون؟ نروحو هنا قلنا ديسبلاي شاو ديفورم شيب. دونك هذا راه سويفون إيكغيك، سويفون و إيكغيك. دونك هذا هو يرشو. دونك هادو هما لي ديبلاسمون، هذا تاع لا ستركتور فيكس على باز، وهادو لي ديبلاسمون سويفون كيف ديسبلاي شاو ديفورم شيب سويفون إيكغيك. هذا راه إيكغيك وهذا نشوف. شوفوا هنايا لي ديبلاسمون. أول حاجة لي ديبلاسمون لازم نخرجوهم، لازم نشوفو قبل نكومباريو بين ديبلاسمون اون بليس نكومباريو بين ديبلاسمون رولاتيف بين لي ديبلاسمون اي لي ديبلاسمون رولاتيف. لأن قبل هذه نظريا بلي لا ستركتور ايزولي تمدنا دي كرون ديبلاسمون مي تنقص لي ديبلاسمون رولاتيف اونتر لي زيتاج، تنقص لي ديبلاسمون رولاتيف اونتر لي زيتاج. دونك هنا لازم نشوفو قبل نخرجو قبل باسكو هذا إيكغيك نحوسو مادام إيكغيك نحوسو الإي دو تاعها، إي دو تاعها هذا. دونك نشوفو
هذه نحوسو هذاك الفيشي اكسل هذاك باش نقدر بعد نفتح الفيشي هذا. دونك هذا ماشي هذا، هكذا هذا هكذا هو هذا في لي فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون. حنا برك جوست برك نديرو انجستري السو ونديرو في الدوسي ميم دوسي وندير فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون برك. اسونسيال ماش راح ندير فيريفي الاخر سون دي ديبلاسمون. هادي بور هذا بور ديجا بور فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون. هادي بور الباتيمون فيكس اللي درناها ديجا، درنا شحال لي طاكا شحال في السونس اكس في السونس يكراك. حنا جوست لي ديبلاسمون ولي سونس يكراك. حنا درك اللي يهمنا هو باتيمون ايزولي. دونك هذا بور لو باتيمون فيكس نعاود ندير دونك اللي درناها دي ديبلاسمون ندير باتيمون فيكس على باز. فيكس على باز وندير واحد اخر في شي انجستري سو. ندير نحوس فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون بور لو باتيمون ايزولي على باز. دونك انجستري شي اكسل اكسل ديبلاسمون. هذه نقولهم كامل. دونك انا قلنا نونجستري باش نتوما ديرو انجستري وسميه خاطر نحتاجوهم هذوك انا باش دونك ديرو انجستري وسمي الاسم الفيشي تاعك. دونك هذا بيريود مودال فاتورشون. هذا ماشي هذه خطية تاعنا، هذا معليش محتاجوش هذا. دونك هذه اللي درنا هذه ايزولي لا باز. نعاود نفتح نوتر فيشي تاع فيكس على باز باش نكومباري باسكو هذا درناه صايين باش نشوف لي ديبلاسمون شحال لا كروندور تاعو اسكو يزيدو ينقصو ونشوفو شحال لي طاكا. هذا اللي يهمنا بزاف. دونك هذا دونك هذا هي ايزول فيكس على باز. هذا ايزولي على باز. دونك هذا راح نحوسو درك. دونك نشوفو الباتيمون ايزولي. لازم نكتب ورقة و ستيلو ونبدا نكتب ومن بعد نقرا. دونك قلنا ال دي سي 1 2 3 4 5 6. دونك نبدا قلنا هذا سويفون يكراك هذا اللي درناه. هذا فيكس هذا ايزولي على باس سويفون يكراك. دونك نحتاجو الاي دو. دونك نبدا ار دي سي
I2 تاعي شحال؟ دونك سي I2 سي 0,62 هنا سي 7,2 سنتيمتر. alors بالمتر سنتيمتر سي 7,2 ديجا الار دي سي ديجا 7,2. ومن بعد هذا سي 8,53 لا 8,35 هذا سي 9,38 et c'est 10,35. Troisième, 10,35. 11,25. Deux 24. Plus 16, 14,3, 14, 96, 15,84. 16,65. 17,62. 18, 31, 19,58. 20,05. Enfin 20,41. Donc نروحو للباطيمون ايزولي نكتب هاد العنوان ديبلاصمون. هادي باطيمون ايزولي نحوس ايزولي باطيمون ايزولي على باز. دونك نشوفو الحاجة الأولى هي 7,2 و 35 9,38 10,35 11,25 12,24 13,16 Enfin, c'est 20,91. Donc, chaque fois, dans le cas des deux cas, c'est 5 fois
دونك 5 فوا ونلعب بي نعطيك هذا اوكس هذا ديال طاكا موازا. ومن بعد نشوفو هنايا ديال طاكا موازا نشوفو ديال طاكا هنايا ما نشوفوش هذا الاخر نفيريفي على خاطر دونك هادي الكونديسيون تاع ار بي. حنا نشوفو كنا نقارنو بين هذا بين ديبلاسمون هذا دبليو كا هذا ونقارنو بين هذا. يعني نقدر نديرو ان طابلو نديرو فيه غير فيه اللين هذا ديبلاسمون ندير لو ديبلاسمون انتر ايطاج. هذا ديبلاسمون انتر دو ايطاج سكسيسيف اسمه ديبلاسمون راتيف. ندير ان طابلو سبيسيالمون نقدر نحي هذا ونحي هذا ونقارن دروك نشوف هنايا. شوف هنا اول حاجه لي ديبلاسمون قلنا يكبروا كي نعرفو نقولو لي ديبلاسمون خاطر السيستم ديزراسيون يعني يجعل الباطيمون فليكسيبل يعني عندها انغروم فليكسيبيليتي يعني عندها حركه كبيره. مي ديال طاكا شوف هنايا 4 3 ونشوفو نروحو لفيكس على باز. فيكس على باز شوف نلحق 5 حتى 6. انا هنايا في الفيكس على باز ما كاينش 5 و 6 هنايا كاين واحده 5. هذه ماشي هذه ديال طاكا. هذه فيكس على باز شحال ليطاج الاول ايزولي لا باز. هذه فيكس هذه ايزولي. نشوف ليطاج الاول شحال اي 2 هكذا نديرش في الحسبان هذا. اسونسيال هنا في لي زيطاج كامل هذا قلنا فيكس على باز. فيكس على باز شوف راه كبير لي زيطاج سيبيريور سيرتو لي زيطاج سيبيريور نشوفو الكبير خلاص 6.05. بار كونتر في الايزولي على باز هنا ما كانش 6 خلاص. دونك هنا شغل الصغر ما نشوفوش غير 36 هادي هنا شغل هذا تاع ار دي سي. دونك لي ديفيرونس يكونو كبار هنا. دونك نشوفو في لي زيطاج الاخرانيين خلاص لحقت حتى 2.50 بور ايزولي على باز. شوفو الاخرانيين هادو خاطر الاخرانيين يكون ديبلاسمون كبير شويه. دونك ديبلاسمون راتيف يكون هنا دونجي هنايا. كي نشوفو هنايا فيكس على باز هادي فيكس على باز تقريبا شي معليش مي سونسيال هنا 5 كتربان. اسونسيال هما الباطل اللي شوفوا هذا شوفوا الديبلاسمون يكبروا ودير طاكا يسار. هاكا هادي بور لا كومباريزون دي ديبلاسمون. حنا قلنا ما نشوفوش هذا الاخر نوفيريفي هادي ما كومباريوش بين هذا وهذا لان هذا قلنا خاص بالباطيمون فيكس على باز. بار كونتر ايزولي على باز دونك الريغلمون هذا ماش خاص bâtiment isolé à la base. RPA قلنا spécialement pour les bâtiments fixes à la base. دروك نروحو حاجة واحدة أخرى نفيريفيوها هي نفيريفيو لي زيفار. يعني ندي ان بورتيك في السونس ترانسفيرسال وندي ان بورتيك الآخر ونفيريفي شاك فوا نفيريفي لو ريزولتا. دونك نشوفو نديو الآخر هذا باغ اكزومبل هذا فيكس à la base نديو مثلا بورتيك لو بلي سوليسيتي اللي يكون باغ اكزومبل في الوسط. هذا باغ اكزومبل هذا دونك ندير اسين كلير ديسبلاي. انايا ندير
أول حاجة نكومباري بين لي مومون. ندير ديسبلاي شاو فورس ستريس، وندير فريم هنايا ونحوس باغ اكزومبل سويفون الاكس برك، اما سويفون دي كومبينيزون شاك فوا نبدل. هادي سويفون ايكغيك هو 3 راح نخرج لي فالور هنايا، ونفس لازم نخرج نفس الشكل نفس البورتيك. دونك ندير اسين هذا، ندير ديسبلاي شو فورس ستريس هنا نفس لازم يكون نفس الفورس يسميك قلنا او ايكغيك وهو 3 باغ اكزومبل نحب نكومباري ولا ما نديرش هادي، نعاود ندير ديسبلاي فورس ستريس الاخر، ندير هادي باش نشوف لي فالور. هذا نروح لهذاك كيف ديسبلاي شاو ديفورمد، ندير شاو فاليو بين لي فالور. باغ اكزومبل نشوفو دروك الباتيمون فيكس على باز، باتيمون فيكس على باز نشوفو شحال لي زيفور هنايا هنا شحال شحال. دونك الكبير هنا سي 157 ونروحو للباتيمون واحدة أخرى إيزولي على باز. دونك هادي شوفو نكومباري بين الريزولتا. دونك هادي إيزولي على باز 257. دونك بريميومون في الار دي سي راك تشوفو بلي كاين اون ديفيرونس، خاطر البروبليم سي راه في لي زيتاج سوبيريور، نشوفو لي زيتاج سوبيريور صح كاين ان ديفيرونس، بصح هنا مكانش ان ديفيرونس كبيرة. دونك نكبر في ليطاج سوبيريور هذا. عندي 23 حتى 52 لاخر. نروحو هادي في باتيمون ايزولي. دي 13 23 هادي ايزولي على باز. عندي 13 23 هنا 13 24 في لا ليميت. نشوفو هادي
فيكس على باز. شوف هنا 23 يعني نقص المومون تاع هنا سيكون 2 هنا سيكون 2. بار كونتر في ايزولي على باز تولي عندي 31 32 يعني ليفي تاع سيستم ديزولاسيون ينقص لي زيفور سورتو في لي كروند في لي زيتاج سيبيريور. لي زيتاج سيبيريور يعني لي زيتاج سيبيريور خاطر هما موالفين يعني يكون عندهم اكسيلاسيون كبير يكون عندهم زيفور كبار دونك في السيستم ديزولاسيون نقص لي زيفور. هذه باش نكومباري من بعد ندير نفس الشيء يعني هذا نقدر شاك فوا نكبر ندي لاخر لي ريزلت تاعي ولا نديرهم سو فورم دو طابلو. نقدر ندير مثلا هذا كليكي هنا شوف عاد ندير هكذا ندير هذه صغرها نقدر كليكي هنا كليكي ادروات قبل صدر ما شعل هذه وكيف صار شعل كبر شوية دونك هادي تجي المومون تاعي باش نقدر نكومباري بين لي ريزولتا. هاي المومون 3 هادي فوا ترونشون نقدر نغير لا ولا نقدر ما نبدل لا كومبينيزون تاعي جي بلس كي بلس 0 2 نكومباري بين ندي اون فوتو تاع هادي ندي امبورتي ونقول وين راهي لا بوتر وين راهي لا فيغور تاعها ونكومباري بين لي ريزولتا. دونك هادي باغ اكزومبل هادي بور لو باتيمون هادي فيكس على باز. نروحو للباتيمون ايزولي على باز خرج نفس الشيء نكبر هادي سيبا واش درت هادي اللي درتها كليكيها او ايكغيك باغ اكزومبل وهادي نديرها او ايكغيك لازم تكون نفس لا كومبينيزون نفسها. شوف هنايا في مومون قلنا 23 هنايا بار كونتر في ايزولي على باز 13 نقص المومون نقص هذه باتيمون ايزولي على باز في الفيواتور قلنا في الفيواتور فيديو هنايا يعني انا عندي 5.73 هذه في ايزولي على باز. بار كونتر فيديو هي اللي فيها ترونشون بار كونتر فيكس على باز كانت عندي 10 يعني نقصت من 10 نقصت 5 نقصت ب 50% لي فيها ترونشون الاخر. نقدر هذه حاجه نسيت حاجه نكومباريها هي لي فوا ترونشون على باز. دونك هذه لي فوا ترونشون ولي مومون لي زيفور في لي بورتيك يعني الاخر. نسيت حاجه قبل ما يعني مع البيريود دو بارتيسيباسيون دي ماس مودال هي نكومباري بين لي فوا ترونشون على باز. شوف هنايا ندير هذه باتيمون فيكس على باز ندير ديسبلاي شو طايبل شنو كليكيت على الاخر ديسبلاي كليكيت على اناليز على هذيك نعاود ندير اناليز باش نقدر نخرج الريزولتا تاعي. نعاود ندير اناليز بس كليكيت على هذه كي تكليكي هذه لازم حتى تعاود دير اناليز باش تعاود تخرج الريزولتا. يعني اذا كان ديفرييت السيستم تاعك دونك كملنا الاناليز نديرو اوكي دونك نوليو ولينا بارتي ريزولتا. دونك نعاود نريزيم واش درنا
la comparaison des périodes, la comparaison des masses, participation des masses modales et la comparaison des déplacements. قبل ما نديرو لا كومباريزون شفناها كومباريزون دي زيفور المومون الان والبي والتي اسمها لي زيفور المومون لي فور ترونشون اي لي فور نورمال في لي بوطو لي بودر. حنا نديرو حنا بدنا مثال برك كيفاه نديرو من بعد نتوما تكملوا وحدكم. مي نزيدو قبل ما نروح لي زيفور نفيريفيو قلنا لي فور ترونشون على باز. واش ندير هذه فيكس على باز. ندير display show table دونك نديرو ماشي بجوا هذه لي مفريم هذه باج رياكشن. اوكي باج رياكشن سو x y. نشوف هذه x y. دونك هذه نشوفو باز رياكشن في x y. هذه 31000 هذه فيكس على باز. هذه باتيمون فيكس على باز. نروحو دوزيام باتيمون ندير داو ندير ديسبلاي شاو تايبل. هذا قلنا نحي هذه ندير باز رياكشن سو ستركتور اوتبوت باز رياكشن وندير سيبون اكس و هاي شوفوا بلي نقصت 2500. وشحال كانت هذه فيكس ايزولي لا باز 2339 2503. وفي الفيكس على باز هذه فيكس على باز كانت 3000. دونك هذه ليفيكاسيتي تاع سيستم ديزولاسيون نقص لي فورترونشون على باز. لي فورترونشون على باز هي يعني كل ما تنقص كل ما كان تكون حاجه افونتاج بور لا ستركتور بور ريزيستي او السيزم تاعنا. دونك هذا هو ما الاخر نديرو ان طابلو كيف ندير نخرج طابلو هذا تو اكس ال هذاك كيف نحوس غير هذا برك لي فورترونش. هذه هي بي اكس. هذا زاد نحيه كامل نحيهم. تبقى لي هذه بي اكس هاي بي اكس وهذه بي اكراك سواء اكس. هذه بي اكس هذه بي اكس تساوي هذه وبي اكس تساوي اكراك هذه. نقدر ندير ان طابلو هنايا ندير بور لا ستركتور ايزولي بور لاخر فيريفيكاسيون دي زيفورترونشون شحال بي اكس بي اكراك بور لو سيستم ديزولاسيون. ندير غير طابلو لي فورترونشون في اكس في y يعني ستركتور اكتب هنا ستركتور فيكس على باز في اكس شحال تساوي في y شحال تساوي. ومن بعد ندير ستركتور ايزولي على باز في اكس شحال تساوي في y شحال تساوي. نكتب تعليق ندير بلي لي فورترونشون ريدوير الاخر لي فورترونشون على باز دون لي دو سونس اكس y. دونك هذه لافونتاج بور ريدوير لي ريبونس في الباتيمون تاعنا. دونك هذا الجراند الاخر. هذا واش الاخر لا كومباريزون. نعاود قلنا درنا لا كومباريزون دي بيريود لا كومباريزون دي ماس بارتيسيباسيون دي ماس مودال لا كومباريزون دي ديبلاسمون لا كومباريزون دي زيفورترونشون على باز اي لا كومباريزون هذا تاع لي زيفور انترن في لي زيليمون تاعنا اللي في لي بوطو شاك فوا ندير فوتو نكومباري بلي ريزولتا. نشوف قلنا لي ريزولتا هنايا السيستم ديزولاسيون اي فيكس على باز. في لا باز تاعي هنايا ممكن نلقى فيكس على باز كثر ايزولي بصح سيبيريور توجور نلقى لي زيفور في الباتيمون تاعي ايزولي على باز نلقاهم اقل نقصوا بارابور الباتيمون فيكس على باز.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.